جميعا. اهلين اهلين حبيبي. مرحبا عمي. اهلين. كيف صحتك، كيفك؟ مرحبا عمي. اهلا عادل. ماجدة خانم كيفك؟ شو عديل؟ ايمين فيش التليفون؟ والله شفت لك احسن طريقه لنريح فيها اذاننا، الشيء بيعصب يا رجل. ايه بس ما شاء الله حوله هالرامي شعبيته بجنس اللطيف كثير قوية، والله ما كنت متوقعه هيك. كيف هلا؟ مو رايق بنوب، بده يدرس غصب عنا. وينه هلا؟ انا بحكي معه. بالحمام هلا بيطلع. مرحبا نعيمة، يا اهلين. الحمد لله، اشتقنا لك. وانا كمان حبيبتي. مرحبا ماما. اهلين بابا. شو وينه مالك؟ ليش مو معك؟ سوسو. كيفه رامي هلا؟ مو كتير والله. وينه، بأوضته؟ لا بالحمام، هلا بيطلع. ايوه شوفوا الهدف.